السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المستطيل. معنا هنا مثلث قائم الزاوية، مثلث ABC قائم الزاوية عند B، ومعنا هنا في الداخل في موجود مستطيل باللون الأخضر. مطلوب إيجاد مساحة هذا المستطيل. وبالنسبة لأطوال أضلاع المثلث الموجود معانا هنا، عندك إن ال A عندك 8 سنتيمتر و B 8 سنتيمتر، يعني إذا طول ال AB كاملا 16 سنتيمتر، وعندك طول ال BC كاملا 12 سنتيمتر مقسوم إلى نصفين متساويين 6 سنتي و6 سنتي. طبعا المطلوب إيجاد مساحة هذا المستطيل اللي باللون الأخضر. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصلوا كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أساسيات الهندسة، وقائمة أخرى لاختبارات الهندسة. هذه النوعية من المسائل الاختبارات تجدها. نحن نعلم أن هذا المثلث هو مثلث قائم الزاوية، فأصبح معنا زاويتين ال A وال C غير معلومين. وطبعا هو مثلث قائم يعني دي 90، يبقى إذا مجموع الألفا، لو جينا إن احنا نفرض إن ألفا زائد البيتا هيكون مجموعهم بيساوي 90 درجة. يعني لو رمزنا إن هنا ألفا، فبالتالي هيكون زاوية C هنا بيتا، وبالتالي هنا لو جينا بنفس هذا المنطق ده هيكون طبعا مثلث قائم، يبقى هنا ألفا، يبقى بالتالي هنا هتكون الزاوية دي هنا بيتا، وهنا هتكون ألفا، وهنا هتكون طبعا هنا بيتا، وهنا ألفا. هنا من النقطة دي هنبتدي إن احنا ناخد هنا موازي لبي ايه. هنا هناخد القطعة دي هنا موازي هنا بالشكل ده، وهيكون هنا النقطة دي هنسميها بي. وطبعا هنا 8، يبقى اذا الضلع ده هيكون هو ايضا 8 سنتيمتر. ولو جينا ان احنا نصل من البي هنا للنقطة اي، هنا هتمر قطعة كده مستقيمة هنا، فنجد ان احنا اصبح معنا هنا مستطيل، لان هنا الضلع هنا 6 وهنا 8، فبالتالي ده بيوازيه هنا ويساويه 8، وده 6، ونفس الشيء هيكون هنا ايضا 6 سنتيمتر، فبالتالي هيكون ده مستطيل. طيب هنا نفس الشيء، لو جينا نلاحظ ان في هنا مثلث، المثلث ده هنا المثلث ده قائم، لان هنا قطعة مستقيمة عمودية طبعا بيكون هنا مثلث قائم. هنا هيكون الزاوية دي موجودة بيتا، يبقى هنا موجود هنا الزاوية دي هتكون ايه؟ ألفا، كما نرى أمامنا. طيب المثلث الموجود معانا ده، لو جينا ان احنا نركز مع المثلث ده، هنقدر طبعا نجيب مساحته، لان موجود عندك الطول هنا، القاعدة والارتفاع موجودين، فبالتالي تقدر ان انت تجيب مساحته. لكن احنا هنا بالنظر اولا عندي في مثلث هنبتدي نكتب اسمه بي دي سي. بي دي سي هذا المثلث اللي موجود في الأعلى. المثلث ده اللي أنا هخطط عليه كده خطوط عرضية. هذا المثلث كاملا الموجود في الأعلى ده المثلث ده ماله؟ بيطابق طبعا مثلث آخر، وهو مثلث مين؟ مثلث اي بي دي. اي بي دي بيطابق هذا المثلث اللي موجود معايا هنا، هذا المثلث ده. وبالتالي انت سهل جدا ان انت توجد مساحة المثلث اللي موجود معانا هنا. طب هو واحد هيقول لي بيطابقوا بايه؟ بيطابقوا طبعا في زاويتين وضلع، في معاك زاويتين وضلع. فبالتالي انا ممكن ان انا احسب مساحة المثلث اي بي دي. يعني احنا كنا قلنا ان المثلث هنا اللي فوق ده بيطابق المثلث اللي موجود باللون الابيض اللي تحت A B D. هنا الاتنين دول متطابقين تماما، وزي ما قلنا هيكونوا في زاويتين وضلع. فبالتالي انا هنا الجزء ده هبتدي احسب المثلث. مساحة المثلث الموجودة معانا هنا بتساوي كام؟ بتساوي طبعا نصف القاعدة، تساوي هنا نصف القاعدة، يعني بي اتش القاعدة في الارتفاع، يبقى نص في عندك 8 في 6، يعني بتساوي هنا 24 سنتيمتر مربع. وبالتالي هيكون المساحة دي بتكون بتساوي 24 سنتيمتر مربع.
لمساحة ايه المثلث اللي موجود داخل المستطيل اللي باللون الاخضر. طب انا المستطيل اللي باللون الاخضر انا لا اعلم الطول ولا اعلم العرض، ومساحة المستطيل بتساوي ايه؟ انت عارف طبعا ان مساحة المستطيل بتساوي الطول في العرض. طب لو جينا ان احنا ناخد المستطيل اللي هو كان باللون الاخضر معانا، المستطيل كما نرى امامنا، لو كانت الطول والعرض هنرمز هنا ال H، هنا H، هنا الارتفاع ده هنسميه H، وهنا B، فبالتالي الطول في العرض يعني نضرب ال H في ال B، يبقى مساحة المستطيل هنا بتساوي HAB، الضلعين دول مضروبين في بعض. طيب هنا في حالة وجود المثلث اللي كان متواجد في النصف اللي احنا جبنا مساحته، مساحة المستطيل طبعا انت عارف ان هي هنا بتساوي ال HB، وبالتالي المساحة دي انت جبتها اصلا كانت موجودة معاك ب24 سنتيمتر ايه مربع. فنجد ان مساحة المثلث بتساوي ايه؟ مساحة المثلث بتساوي نص القاعدة في الارتفاع، يعني نص بي اتش، خلي بالك من الحتة دي، يبقى اذا بتساوي نص بي ايه اتش، يبقى انت عندك مساحة المستطيل كاملا بي اتش، ومساحة المثلث نص بي اتش، وبالتالي هنا مساحة المستطيل عندك هنا بتساوي زي ما احنا شايفين امامنا بي اتش او اتش بي. طيب يبقى انت عندك هنا ان مساحة المثلث اي بي دي، اي بي دي اللي هو المثلث اللي احنا جبناه ده، بيساوي هنا طبعا نصف مساحة المستطيل اي دي جي اف. طب هنا مساحة المثلث احنا جبناها بكام؟ قيمتها ب24، جميل جدا، يعني دي بتساوي هنا النصف، نص مين؟ نص مساحة المستطيل، هنا مساحة المستطيل A D G F. طيب لما نعوز بقى ان احنا ايه نبتدي ان احنا نضرب هنا في 2 عشان نتخلص من النص، ونضرب هنا في 2، يبقى بالتالي هتختصر الاتنين دي مع الاتنين، يعني اذا مساحة المستطيل اللي هو مطلوب اللي هو باللون الاخضر ده هتساوي كام؟ هتبتدي ان انت تضرب الاتنين في 24، يعني اذا مساحة هنا ممكن نكتبها مساحة المستطيل اهي، مساحة المستطيل بتساوي كام؟ 48 سنتيمتر مربع، دي مساحة المستطيل اللي طبعا اللي ايه باللون الاخضر المطلوب حسابه، بتساوي 48 سنتيمتر مربع. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة، شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.